صحيح الله. السلام عليكم. فلوق اليوم في بني ملال، وبالاخص في نقطه عين اسردون. يعني هنا الطريق ديالنا في اتجاه الى مدينه بني ملال. ملي قربنا لبني ملال بدا المنظر العام ديال الطبيعه والجو كيتغير. بدينا كنشوفوا اشجار الليمون، اشجار البرتقال، اشجار ايضا الحامض، اشجار الزيتون في كل مكان. ف الجو ولات فيه واحد النوع ديال الرطوبه الرائعه. هنا المدخل ديال المدينه ديال عين اسردون كتلقى واحد المجال واسع. كتبقاو الطريق اللي غادي تودي للقصر والطريق اللي كتدي لعين اسردون. فابقاو معنا وتابعوا الفيديو للاخر. مناظر طبيعيه جميله بصحتكم وراحتكم. كلها كتصور. وكان ممكن لك انك تدخل والله تاخذ الفلوس. انا قلت هنا حاجه طيب انت تاخذها يلا ما نقدر حاجه الفلوس لا حاجه فلوس. انا كنت بغيت تبدا تشوف واش راه فين يلا تنزل تحت.
ندير؟ واش بغيتي نقدم الناس؟